جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. أنا جمعت الأوراق. إيه برافو عليكي. وهلأ جاي على المكتب. ماشي. راجو. شو ضربك العمى؟ مو شايف قدامك؟ مبين انه اخذ مجدك كتير. يا ريت ما تفرح كتير لانه التمثيلية ما رح تطول. لو كنا منعرف انه نحن اليوم رح نتصبح فيك ما كنا طلعنا برات بيتنا. دايما بكل مرة منشوفك فيها بصير حظنا سيء. امشي عمتي. هدول شكلهم من النوع اللي بنوب ما بيستسلم. أكيد عم يخططوا لشي شغلة. هذا الساري عن جد كتير لابق لي، طالعة فيه حلوة مثل زوجة مثالية.